السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. هادو هما الفلوس ديالي، راه خرجتهم من الفقاسه. المهم اليوم النهار الثاني باش خرجتهم، درت لهم ال vaccin ديالهم، درت لهم الوكالات ديالهم، الشرابات، الوكالات والشرابات. وصيت واحد الدري جابهم ليا كبار، فهمتي، مبقيتش رجعتهم. المهم قضيت بهادو نيت، حتى هما كيشربوا منهم كياكلوا. المهم كما قلت لكم هنايا عندي Australorp و Sussex و Leghorn. المهم شوية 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 كنت درت 80 بيضة، 80 بيضة اللي كنت درت في هاد الماكينة. المهم خرجت 47 و 33 ما خرجتش. 33 كاين فيها اللي ما مخصباش، وكاين اللي خاسرة.